بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم في حلقة جديدة من كورس ال OpenShift Administration. أولا بعتذر عن التأخير في الحلقة دي، بس والله لظروف خارجة عن إرادتي. خلينا نبتدي نتكلم عن الحلقة دي وهناخد فيها إيه إن شاء الله. النهاردة هنتعلم إزاي إن إحنا نقدر نإكسبوز الأبليكيشن بتاعنا خارج الكلاستر اللي إحنا شغالين فيه، ونقدر نعمل له أكسس من بره الكلاستر. وتركيزنا في الحلقة دي هيكون دايما على ال HTTP أو ال HTTPS ترافيك. لو احنا عندنا ابلكيشن، عندنا ويب ابلكيشن، احنا بنكسبوز HTTP أو HTTPS. طيب أول طريقة نقدر نكسبوز بيها الابلكيشن زي ما خدنا المرة اللي فاتت في السيرفيسز، إن احنا نقدر نكسبوز الابلكيشن بتاعنا عن طريق إن احنا نستخدم النود بورت سيرفيس. ولو استخدمنا النود بورت سيرفيس قلنا إن احنا بنبتدي نريزيرف بورت معين على كل الوركر نودز بتاعتنا، والبورت ده بيبقى ريزيرفد ومتصل بالباك اند سيرفيس اللي متصلة بالبودز بتاعتنا اللي بتقوم الابليكيشن. فعشان كنا نعمل اكسس فلازم نوصل او الكلاينت يبقى قادر يوصل للنودز بتاعتنا بالاي بيهات بتاعت النودز بتاعتنا، يقدر يستخدم اي اي بي لاي نود من اللي معمول عليهم اكسبوز للنود بورت سيرفيس دي، ويكتب بعده البورت المخصص للسيرفيس دي، وهيبقى قادر يوصل للابليكيشن بتاعنا. كان في حل تاني ان احنا نقدر نستخدم اللود بالانسر، وقلنا اللود بالانسر ده ما بيشتغلش مع البرميتال ديبلويمنت في الاوبن شيفت، ودايما بيشتغل مع السيرفيس بروفايدر لود بالانسرز زي الجي سي بي او زي الايجور او زي الاي دبليو اس. فكان الحل ان احنا لو احنا عايزين اكسبوز الابليكيشن اب 1 عندي ده، بروح اكريت لود بالانسر سيرفيس، والسيرفيس دي زي ما لو احنا شايفين السيرفيس هنا، فخلينا نرسم لها لود بالانسر. فبروح اكريت لود بالانسر وبوصل السيرفيس بتاعت اب 1 بلود بالانسر، وده طبعا بيكلفني فلوس. ولو عندي سيرفيس تانية عايز اعمل لها اكسبوز، او عندي ابلكيشن تاني عايز اعمل له اكسبوز، فهروح اطلب من السيرفيس بروفايدر بتاعي اكونفيجر لود بالانسر تاني، وابتدي اوصله على الابلكيشن بتاعي وهكذا. فلو انا عندي في الكلاستر بتاعي عدد كبير من السيرفيسز اللي انا محتاج اعمل لها اكسبوز، فهفضل ادفع فلوس لللود بالانسرز. طيب جه الكوبرنيتس قال لك انا هقدم لك حاجه اسمها الكوبرنيتس انجرس. الكوبرنيتس انجرس ده بيتكون من حاجتين. قال لك اول حاجه ان احنا لازم يكون عندنا حاجه اسمها انجرس كنترولر. كنترولر ده بيستخدم في باك اند، هو ابلكيشن بنروح نكريت ابلكيشن بديبلويمنت عاديه، والابلكيشن ده بيكون ليه سيرفيس. السيرفيس دي بنوصلها بالابلكيشنز بتاعتنا، وكمان بيكون ليه نود بورت سيرفيس في الباك اند بيكون واصل بيها. مهمته ان هو يستقبل الترافيك والسيرفيس اللي شغالة جوه الانجريس كنترولر، سواء كانت انجينكس او اتش اي بروكسي او اي اس تي او. كل السيرفيسز دي تقدر internally هي تعمل لود بالانسنج، وتقدر تفورورد الترافيك بيزد على الباس اللي جاي لها في اليو ار ال اللي موجود في الريكوست. وهنشوف ده دلوقتي بالامثله. فدلوقتي لو انا جاي لي يوزر بيطلب ابلكيشن 1 او للدومين بتاع الابلكيشنز بتاعتي، وده هيتعمل له فورورد، هيروح على الانجريس كنترولر، والانجريس كنترولر من هنا هياخد الكنترول ان هو يفورورد الترافيك على حسب بعض الرولز. فهنا بيجي دور حاجة اسمها الانجريس اوبجكت. والانجريس اوبجكت ده مهمته ان هو يقول للانجريس كنترولرز ايه الرولز اللي يبتدي يستخدمها عشان يفورورد الترافيك بتاعه للباك اند ابلكيشنز بتاعتي. فتعالى مثلا نبص هنا في المثال بتاعنا. فهنا بقول له في الانجريس اوبجكت اللي احنا بنكريته ان انا عندي تو ابلكيشن، وكل ابلكيشن فيهم انا مكريت الابلكيشن ومكريت لي السيرفيس بتاعته.
فهنا باقول له والله create لي ingress object والrule بتاعته لو أنا عايز application one، فلو الcustomer جاي بيكلمك بيقول لك أنا عايز الpath بتاع application one ومديك الpath زي هنا /app1، ففروده على الback end اللي هي الservice اللي اسمها app1 service، والtarget port بتاعها اللي هو 4200. طيب لو اليوزر قال لك أنا عايز الباس بتاع app2، ففروده على السيرفيس بتاعة app2 والباك اند بتاعها اللي هو بورت 8080. طبعا الانجريس اوبجكت زي اي اوبجكت في الكوبرنيتس بيكون ليه definition فايل نقدر نستخدمه. طيب احنا في الكورس بتاعنا مش مطالبين ان احنا نكريت انجريس كنترولر، لان الانجريس كنترولر اوت اوف سكوب من الكورس بتاعنا. احنا بس مطالبين ان احنا نفهم ايه هو الانجريس اوبجكت وشكل الانجريس اوبجكت وازاي نكريت الانجريس اوبجكت، ان احنا نستخدم الاو سي كرييت والانجريس، يا اما نبقى فاهمين الشكل بتاع ال definition file بتاع ال ingress object. طيب تعالى نبص على شكل ال definition file بتاع ال ingress object. فال ingress object اللي احنا بنبص عليه هنا ال API version طبعا، ال kind ingress، الميتا داتا، النيم بتاع ال ingress object. وتعالى نبص على ال spec. ال spec هنا بنقول له الرول الهوست ده هو الهوست نيم اللي احنا بنسيته، او الدي ان اس نيم اللي احنا بنسيته عشان اليوزر يبتدي يكويري عليه. بعد كده بنقول له الباك اند بتاعك بيكون HTTP، وبعدين بنقول له الباسز لو احنا هنستخدم باسز، فهنقول له /app1 ده الفيرست باس، والباك اند بتاعك السيرفيس اللي اسمها app1 SVC، والبورت اللي انت هتستخدمه اللي هو بورت 4200، وهكذا نفس الكلام لآب 2. طيب ده كان بالنسبة للنيتيف كوبرنيتس اوبجكت. طيب الاوبن شيفت بقى بيقدم ريسورس تاني، هو built in ريسورس اسمه الاوبن شيفت راوت. برضو الاوبن شيفت راوت بيديك capability ان انت تقدر تاكسس الابليكيشن بتاعك بيونيك هوست نيم من بره الكلاستر. هو بيديبند على ايه؟ بيديبند على انجريس كنترولر، بس الانجريس كنترولر ده هو بيلد ان في الاوبن شيفت كلاستر بتاعك، واللي بيتحكم فيه اوبريتور اسمه الاوبن شيفت انجريس اوبريتور. ميزة من مميزات الاوبن شيفت راوت ان انا اقدر استخدم ال TLS عشان انكريبت الترافيك بتاعي، وفي اكتر من طريقة هنتكلم عنها في اخر السيشن، ازاي نعمل انكريبشن، حاجة اسمها الايدج انكريبشن، وحاجة اسمها الري انكريبت، وحاجة اسمها TLS باس ثرو. ازاي كريت الراوت اوبجكت عندي في الاوبن شيفت؟ فاكرين لما كنا بنكريت السيرفيس فكنا بنقول له OC expose ونقول له اسم الديبلويمنت، فكنا بنكريت السيرفيس. فهنا بنفس الطريقة، بس بدل ما بنكسبوز الديبلويمنت هنا بنكسبوز السيرفيس اللي احنا كريتناها. فمجرد ما بقول له OC expose service واقول له السيرفيس نيم، فانا كده عملت expose للسيرفيس. اوبشنال ممكن اقول له الهوست نيم، او يفضل ان انا اقول له الهوست نيم، والهوست نيم ده بيكون هو الدي ان اس نيم اللي عايزين اليوزر يكويري عليه. طيب لو انا ما حطيتلوش الهوست نيم، فالبيهيفير بتاع الاوبن شيفت كلاستر هيروح من نفسه يحط الاسم، هيحط اسم الراوت، وفي الاغلب بيكون هو نفس اسم السيرفيس، وبيحط داش ويحط بعدها اسم البروجكت اللي احنا واقفين فيه او اللي بنكريت فيه الراوت بتاعنا، وبعدين بيحط حاجة اسمها الوايلد كارد دومين نيم. والوايلد كارد دومين نيم ده بيكون سب دومين من الكلاستر دومين نيم بتاعنا، وده بيكون جزء من الكونفيجريشن واحنا بنعمل انستليشن للاوبن شيفت كلاستر، بيكون جوه الاوبن شيفت انجريس اوبريتور من الكونفيجريشنز بتاعته. طيب شكل definition file بتاع الراوت object طبعا بيكون عندنا ال API version، بس هنا ده OpenShift resource مش Kubernetes resource، فاسمه ال API version هتكون مختلفة عن الانجريس. ال kind
هو راوت الميتا داتا النيم والليبلز. طيب السبيك عندنا هنيجي نقول له الهوست، وهي الهوست نيم اللي احنا حطيناها هنا، وهنقول له تو، وفي التو دي هنقول له الباك اند سيرفيس بتاعتنا. هنا احنا بنقول له API front end service، والبورت اللي احنا هنستخدمه، والتارجت بورت او البورت اللي موجود على السيرفيس. ودي السمبلست فورم للديفينيشن فايل بتاع الراوت اوبجكت. وطبعا لو عايزين نعرف ايه الراوتس اللي عندنا، فهنقدر نقول له OC get routes. في حاجة كمان في الراوتس والانجريس، ان هما بيقدروا يسبورتوا حاجة اسمها الستيكي سيشن. الستيكي سيشن دي ان احنا نقدر نخلي الترافيك اللي جاي من سورس معين او من كلاينت معين دايما يتوجه لبود معين. لو احنا عندنا stateful application واحنا عايزين الstateful application بتاعنا ده يبقى فيه بود معين دايما هو اللي بيهندل الترافيك. اشهر طريقه نستخدم بيها الستيكي سيشن او نينيبل بيها الستيكي سيشن هي استخدام الكوكيز، وان احنا نينيبل الستيكي سيشن ان هي تكون مرتبطه ان هي تكريت كوكيز وتبعت الكوكيز دي للكلاينت، والكلاينت وهو بيكويري دايما هيبعت الكوكيز او الكوكي اللي اتعمل لها جنريت مع الريكوست بتاعه. فدايما نفس البود او الراوت او الانجريس هيبص وهيلاقي الكوكي دي موجودة، فهيفورورد الترافيك لنفس البود، وهيبقى نفس البود دايما هو اللي بيرد عليه طول ما هو شايف الكوكي دي مرتبطة مع الريكوست بتاعه. فهنا عشان enable الستيكي سيشن بقول له OC annotate واضيف annotation للريسورس بتاعي سواء كان راوت او سواء كان انجريس. لو كان انجريس بقول له ان الافينيتي عندي بستخدم لها الكوكي، لو كان راوت فبقول له او بحط كوكي نيم. طيب في طريقة تانية ان احنا enable بيها الستيكي سيشن، ان هي السورس او السورس اي بي، ان هو دايما لما هيشوف الترافيك جاي من سورس اي بي معين او من كلاينت معين، فهيفورورد الترافيك ده على بود معين، يبقى هو دايما اللي بيهندل الترافيك ده. طيب تعالى نعرف ازاي ان احنا نقدر نسكيور الابليكيشن بتاعنا باستخدام الراوتس. احنا نقدر نستخدم حاجة اسمها الايدج راوتنج. والايدج راوتنج دي بكل بساطة ان انا بيكون عندي الراوت هو اللي واقف في النص بين الابليكيشن وبين الكلاينت، فالترافيك بين الكلاينت وبين الراوتر بيكون انكريبتد عن طريق ان احنا بيبقى عندنا السيرتيفيكت والتي ال اس موجودين او بيتعمل لهم termination على الراوتر بتاعنا، وبيبقى هو بالنسبة لي الايدج. لكن بعد كده الترافيك بين الراوتر وبين الابليكيشن او الانترنال لغاية الابليكيشن او الانترنال ترافيك بين الراوتر والابليكيشن ما بيكونش انكريبتد. طيب وهنا الكوماند اللي احنا نقدر نكريت بيه الايدج راوت او نكريت بيه الراوت، فوانا بكريت الراوت بقول له اوسي كريت راوت، واقول له الراوت بتاعتي نوعها ايدج، وبديله السيرتيفيكت والكي بتوع التي ال اس. طيب وتاني نوع من انواع الانكريبشن اللي هو الباث ثرو. الباث ثرو بكل بساطة ان انا عندي الراوتر مهمته بس ان هو يعدي الترافيك، مش بيبارتسبيت في عملية الانكريبشن. هو ما بيشوفش الترافيك بالنسبة له غير انكريبتد ترافيك، بيعدي الترافيك لغاية الابليكيشن، وفي الاخر عندي بيكون التي ال اس certificate و TLS key موجودين as a secret أو as a volume جوه الابليكيشن بتاعي، وبالتالي بيكون الترافيك encrypted من أول الكلاينت لحد الابليكيشن بتاعي. طيب وعشان أكريت الباس ثرو بكل بساطة أنا محتاج بس أكريت راوت، واقول له ان هو نوعه باس ثرو، واقول له الراوت، واقول له ايه هي الباك اند سيرفيس والبورت بتاعها وبس. تالت نوع من انواع الانكريبشن في الراوتس هو الري انكريبشن. والري انكريبشن راوت بكل بساطة ان احنا الترافيك عندنا بيكون بين الكلاينت والراوتر انكريبتد ب TLS، وبعدين الراوتر بيبقى فيه انكريبشن تانية بينه وبين الابليكيشن او السيرفيس المسؤول عن الابليكيشن، وده بيكون internal
انكريبشن بنحتاج نستخدم فيه CA certificate اللي بتكون موجودة جوه الكلاستر بتاعنا. عشان اكريت ري انكريبت راوت فبنقول له OC create route، واحنا بنكريت وبنقول له نوعه ري انكريبت، واهم حاجة بنقول له السيرتيفيكت والكي اللي احنا بنستخدمهم بين الكلاينت وبين الراوتر، وبعدين بنقول له الديستنيشن CA cert اللي احنا بنستخدمها عشان انكريبت السيرفيسز بتاعتنا جوه الكلاستر بتاعنا. واحنا كده دي بنبقى بنستخدمها في حالة ان احنا انكريبت الانترنال ترافيك جوه الكلاستر بتاعنا. طيب دي مقارنة سريعة بين الكوبرنيتس انجريس والاوبن شيفت راوت. الاتنين عندنا بنستخدمه عشان نمانج الاكسترنال اكسس للابليكيشنز بتاعتنا. الراوت هي اوبن شيفت ريسورس جاي مع الاوبن شيفت، لكن الكوبرنيتس انجريس هو ستاندرد كوبرنيتس API object. الكوبرنيتس انجريس بيحتاج ان احنا ننستول بنفسنا انجريس كنترولر زي الانجينكس او HA proxy، لكن في الاوبن شيفت بيكون عندنا بيلت ان انجريس كنترولر. بعد كده معظم الفيتشرز اللي جايه زي TLS، زي الوايلد كارد دومين، زي الستيكي سيشن، زي الكاستم هوست نيمز، كل دي حاجات بتكون بتدبند على نوع الانجريس كنترولر اللي احنا بنستخدمه لو احنا بنتكلم على الكوبرنيتس انجريس. لكن في الاوبن شيفت فهي بتكون حاجات نيتيفلي موجودة في الاوبن شيفت راوت. طيب تعالى مع بعض نشوف الراوتس اللي عندنا، او تعالى نكريت راوت ونجرب ان احنا ناكسس الراوت ده through الويب براوزر بتاعنا. فتعالى نقول له OC get سيرفيس، فنشوف السيرفيس اللي عندنا عشان نعمل لها expose. فلقينا عندنا سيرفيس اسمها تيست، فتعالى نقول له OC expose سيرفيس اللي اسمها تيست. وانا هنا مش هقول له الهوست نيم او مش هسبيسيفاي الهوست نيم، وتعالى نشوف هو هيعمل ايه. فتعالى قال لك انا كريت الراوت، فتعالى نقول له OC get routes. طيب زي ما اتفقنا ده الوايلد كارد دومين نيم للكلاستر بتاعنا، وبعدين هو راح خد اسم الراوت اللي هو في الاغلب زي ما قلنا بيكون نفسه هو اسم السيرفيس اللي احنا بنعملها اكسبوز، وشاف كمان ان احنا كنا جوه تيست بروجكت فقال لك تيست داش تيست، وبعدين الوايلد كارد دومين نيم بتاع الكلاستر بتاعنا للابس. فتعالى ناخد ده ونروح على الفايرفوكس، وتعالى نقول له HTTP ونجرب. فقال لك welcome to Nginx، واحنا كده جوه الابليكيشن بتاعنا. يبقى احنا بالنسبة لنا الراوت هو creation الراوت او استخدام الراوت سهل جدا. احنا لو عندنا deployment او عندنا application عاملين له deploy فهنقول له expose للديبلويمنت دي، فهنكريت سيرفيس، وبعدين لما هنكسبوز السيرفيس نفسها فهنكريت الراوت اللي نقدر نستخدمه ان احنا ناكسس الكلاستر بتاعنا او ناكسس الابلكيشن بتاعنا من خارج الكلاستر. فان شاء الله في الحلقات الجايه هنبتدي نشوف مع بعض ازاي ان احنا نقدر نوفر للابلكيشن بتاعنا ستورج، وازاي نمانج الستورج على الاوبن شيفت كلاستر بتاعنا. اتمنى السيشن تكون مفيده، وما تنساش اللايك والشير لو السيشن مفيده ليك، واتمنى اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.